السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم غنشارك معكم ان شاء الله واحد الطاجين ديال الحوت كواري او الكفته. الحوت كفته كواري تيجيو زوينين، طريقه سهله نشارك معكم. نبداو على بركه الله. توجدت باش ما نبقاش نطول عليكم في الفيديو، قطعت الخضره، حطيت التوابل. هانتوما نبداو على بركه الله. هنا عندي هنايا الحوت مطحون، غسلته ونشفته مزيان. بغيت طحنوه، نتوما ما بغيتوش ديك الجلده ديالو حيدوا لي الجلده. انا راه حيدت شويه، لا بدا كيبقى شويه في الجناب، ساهله باش تحيدوا لي ديك الجلده ديالو. لا طحنوه تكون طحانه طحن مزيان. انا غسلته سقطرته وطحنته مزيان، ها هو. وعندي بالنسبه للكميه على حسب عدد الافراد وعلى حسب المتوفر. عندي هنايا واحد الربع من فلفله، ها هي فلفله قطعتها. وعندي هنايا جزره كبيره، وعندي بطاطا. وغنحتاج انا هاد الطريف ديال البصله، الا ما بغيتوش البصله ما ديروهاش. عندي هنايا واحد الطريف ديال الحامض، عندي واحد الثومه، عندي واحد جوج وريقات ديال سيدنا موسى او ورق الغار، كلش ماشي يقول لهم. عندي هنايا واحد معلقه كبيره ديال القزبر ومعدنوس. وعندي هنا مركز الطماطم، عندي مطيشه الحك معلقه كبيره وزدت عليها القليل من الماء. نتوما حكوا مطيشه. عندي هنايا السودانيه اي الهريسه، ديروا منها باش تجي بنينه او ديروا الحار. وغنحتاج الملحه، الابزار، السكنجبير، الخرقوم، التحميره والكمون والزيت البلديه. نبداو على بركه الله نجيبوا الطاجين. غادي نسبق بعدا ندير التوابل هنايا الكفته ديال الحوت. بسم الله. دابا غادي ناخذ الملحه. بالنسبه للملحه على حسب الذوق، والحوت راه تيكون مالح، ما تقويوش بزاف، قليل من الملحه باش ما يجيكمش الفيديو طويل، وباش تربحوا حتى الوقت ملي غديروها بحال هكا في الكفته. كفته كواري بحال هكا ديال الحوت، غديروا حتى في هذا مركز الطماطم، ولا كنتم مقطعين مطيشه ولا حاكين مطيشه. شوفوا، غندير شويه الابزار هنايا، وغندير حتى هنايا اللي غنديرها في الطاجين. ندير سكينجبير، خرقوم، تحميره، كمون، غندير الزيت البلديه هنا غير قليل، مازال غنديرو فوق الطاجين. غندير هنايا في الكفته، وغادي ناخذ ثاني قزبر ومعدنوس نديرو هنايا في الكفته. اللي باقي غنديرو هنا. وبالنسبه للثومه غادي نحك شويه هنا وهنا شويه هنا. انا حكيت الثومه شويه هنا وشويه هنا. بالنسبه للسودانيه اختياري، انا ما بغيتوش، هي ملي كتكون شويه الحراره ديروا الثومه شويه الحار، نديرها شويه. ندير شويه في الحوت، شويه هنا صافي. وغادي ناخذ هاد الوريقات نحطهم من الفوق. ناخذ انا هاد الحامض هذا، نفس الحامضه غادي نعصر واحد شويه هنا، وغنعصر شويه هنايا مع الحوت، هي شويه، انا مبغيتش بزاف الحامض صافي. وغنخلي هادي تنحطها في الطاجين من الفوق صافي. دابا غادي نخلط هاد الكفته هادي حوت كواري. كتجي زوينه هاد الطريقه، تحطوا قدامكم الكفته ديال الحوت وديروا حتى في زديفه بحال هكا لاصوص ولا مطيشه عاديه، وديروه هنا وهنا على باش ديروه في الطاجين تجيكم ساهله صافي. دابا غادي نديرها على شكل كرات، تدخل هذيك التوابل مزيان صافي. وغنديرها كرات بهذا الشكل. اما بعد ما درتهم كرات، بالنسبه للكميه على حسب المستطاع، واللي متوفر واللي بغيتو نتوما. انا تنشارك معكم غير الوصفه.
هانتوما انا جبت الطاجين، درت هذيك ربيع ديال البصيله، غندير زويته بلديه. البصله ما بغيتوش ما ديروهاش صافي. غادي ندير خيزو ولتحت الجزر، درت خيزو. دابا غادي ندير بطاطا صافي، وغادي ندير الحوت دابا. صافي ودرت الفلفله. دابا غادي نحط داك الطريف ديال الحامض، داك الوريقات ديال سيد سيدنا موسى او ورق الغار، كيعطيو التنسيم زوين. دابا غادي ندير هذيك لاصوص ديال المطيشه ودوك التوابل اللي درنا معاها، والثومه والقزبر ومعدنوس وديك الهريسه والزيت البلديه. صافي غادي نشعل عليه، غنشلل هاد الزليفه هادي ونخويها في الجناب كان فيها لاصوص، غنشعل ليه يطيب. غادي ندير واحد غير شيشه بحال هكا ديال الزيت البلديه من الفوق صافي.